سلام البنات. اليوم الوصفه ديالنا غتكون عباره على اون سيتروناد اولا عصير الحامض اولا شويبس طبيعي. دونك كنحتاجو نص كيلو ديال الحامض. انا هنا عندي نص كيلو شويه. كنحتاجو زلافه ديال السنيده، حكاكه وزلافه فين غادي نخدمو سوبيره كبيره. دونك كنقوموا بحك هاد الحامضات، كنحكوا ليهم الجلوف ديالهم، كنحطوه هنا وكنعصروا العصير ديالهم وكنضيفوه. دونك فاش كنضيفوا العصير ديال هاد الحامضات كنديروا ليه السنيده وكنبقاو نحركوه. وغادي نخليكم مع الوصفه باش تشوفوا اللقطات كيفاش كتم عمليه تحضير لا سيتروناد. اللي كتشوفوا معايا هنايا كنبداو نحكوا في الحامضات بحال هاد الطريقه، يعني في الحكاكه الموين كاين هاد الغليظه، كاين هاد الرقيقه كاع، كاين هاد الموين. دونك انا كنحك الفرماج ايتو. دونك هاد الراس هاد الحكاكه كتحكوا فيها لو زيت ديال الحامض ولا جلوف الحامض حتى كتحصلوا على بحال هاد الشكل. وديك الساعه غنرجع معكم باش تشوفوا الوصفه التتمه ديالها. دونك البنات بعد ما حكينا كلشي الحامض اللي كان عندنا، دونك كنحصلوا على لو زيست بحال هكا ياك، ولو جو اولا عصير الليمون بحال هكا. بون بالدارجه كنقولوا ليه الحامض هو راه الليمون عندنا. دونك زلافه ديال السنيده، ماشي دوك زلايف كبار، غير زلافه صغيره. دونك كاينين الناس اللي كيديروا جوج زلافات. الوصفه الحقيقيه فيها صراحه جوج زلافات، ولكن بما انه انا ما تعجبنيش ناكل السكر بزاف ومهم خاصني ندير شويه د الريجيم، دونك كنفضل انني نستعمل زلافه وحده وكتلفي لافير حتى هي كدير العمليه بكل. دونك اش كنديروا؟ كنخويو هذا الحامض اللي عصير على الجلوف محكوكين، وبيان سور كنخويو حتى السنيده كلها. دونك السنيده كنخويوها باكملها. شوف راه ما كاين ما احسن من اليدين تستعملوهم. دونك هاد الوصفه كنخليوها بحال هكا، كنجيبوا واحد المعلقه وكنبقاو نحركو. دونك كنبقاو نحركو ل 5 مينوت حتى كذوب هذاك السنيده، كذوب كامله في وسط هذاك الخليط حتى باش تشبع السنيده. دونك هذا غادي نخليوه لمده 24 اور، يعني 24 ساعه. ومره كنحركو كنغطيوه بيان سور، وغير كنخليوه غير برا الثلاجه. الحامض راه ما كيخسر ما حتى شي حاجه. وكنخليوه اشاك فوا كندوزو مثلا مره في 3 اور مره في 4 اور، بيان سور الليل لا، مي وسط النهار مره في 3 اور مره في 4 اور كتحركي حتى كتاكدي ان ديك السنيده كذوب كامله. دونك كيف كتشوفوا معايا، دونك من بعد 24 ساعه من تحضير الوصفه كنخليوها وكنبقاو اشاك فوا كنحركو ديك السنيده. دونك انا اكزاكتومون دابا شي 24 اور باش صيبت الوصفه. كيف كتشوفوا درت الباسوار بيان سور، وكنحاول هذاك الشيء اللي بقى هذاك لو زيست كنحاول ندير له بحال هكا باش كمان يهبطوا واحد لي بولب. هذوك لي بولب ما نديري با دي بولب، ما نقولوش اللب حيت حنا غير عصرناه القشور باش يهبطوا دوك القشور رقاق ياك. باش فاش كتصيبوا هذيك لا سيتروناد لو طون اللي كتصيبوا لو جو كيجيو كمان فيه واحد القشاره كتجي زعما النسمه زوينه. هاد لو ريست ديال لا سيتروناد بيان سور ما غاديش نلوحو حيت نقدر نستعملوه في بزاف ديال الحوايج. اولهم كيكه. دونك الا بغيت نصايب كيكه في الدار، كيكه العاديه وبغيت تكون بمذاق الحامض، غادي نلوح فيها معلقه ديال هادشي. دوزيامون لي كريب، سي جو في بيان بريباري دي كريب، الا بغيت نصايب لي كريب لبنتي ولا شي حاجه ولا الوليدات غادي ندير فيه معلقه ديال هادو. بيان سور لي كريب سالي با سوكر، لي كريب سكري با سالي. ايوا صافي. دونك جو تيرمين دو سيت فاصون. وفي التالي سو كو جوبتيان، الا كتشوفوا فاش كنعصر راه كاميم كيهبط هذاك لو جو. Ça
je le laisse de côté. بحال هكا ياك. دونك هادشي اللي حصلت عليه سي سا لا سيتروناد. دونك هاد لو روندو اللي عندي انا هذا هو لا سيتروناد. غادي نديرو في اون بواط دو كونجيلاسيون وغادي نديرو في الفريغو وكنبقى كيولي بحال ان جيل. واخا هو فريغو كيتجمد مي اون فوا كنجبدو من الثلاجه كندير معلقه بحال هكا كيخرج ليا بحال ان جيل. دونك كنولي ندير معلقه كبيره. انا جو في فو مونطري تو دو سويت. غناخذ معلقه كبيره وغادي ناخذ également كاس. دونك كاس غادي ندير فيه بيان سور الماء. انا دابا درت غير الماء الروبيني بيان سور مي ابري تقدروا ديروا ماء اخر ولا ديروا دي غلاصون ولا الماء بارد ولا شي حاجه. دونك بهاد الطريقه كنولي كناخذ معلقه ديال لا سيتروناد كنديرها في الكاس ديال الماء. شوفوا اللون ديالو كيفاش تبدل. فوالا هذا هو اللون ديالو. بيان سور الا كنت كيعجبني المذاق فور ديال السيترون نقدر ندير حتى 3 المعالق. دونك دون سكالا صدقوني انكم vous allez obtenir مشروب بحال شويه بالسيترون. sauf que là vous n'avez pas de gaz. mais bien sûr هاد لو جو à boire avec modération. يعني ما نستهلكوش انا كل نهار. ولا مثلا هذا كيديروه الناس اللي كيكونوا مزروبين كيجيو عندهم كيبغيو يتبردوا في الصيف وداكشي كيديروه في الفريغو لو طون اللي رشقت لهم ولا حسوا بلو بوزو انهم يتبردوا كيصايبوا ان جو باغي. دونك في هاد بحال هادي نستهلكوا مره في يومين مره في النهار. المهم على ريغور في الصيف مره في النهار. مي بون ماشي حيت عارفين الحامض كاين اللي كيضر في القلب ايتو. هذا سي دو بور سيترون كيف شفتوا معايا في لا بريباراسيون. دونك كنتمنى ان هاد الوصفه تكون عجباتكم وتلاق لكم وتكون مفيده وبزاف الناس يستافدوا منها. La même recette, vous pouvez l'appliquer limon. Vous allez obtenir la limonade. La vraie recette de la limonade fait maison. Mais انا جربتها الصراحه وما كيعجبنيش. كيبقى داك لاغيغو مر ديال داك لاغيغو امير ديال الليمون ديال قشور الليمون. سو je vous déconseille. Je vous conseille pas sauf pour les gens اللي كيعجبهم vraiment le jus de citron. Le jus d'orange. بهذيك النكهه. بون كنخليكم دابا وكنقول لكم merci beaucoup d'avoir suivi ma vidéo. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخرى اللي غنحضر فيها حاجه اخرى. merci beaucoup.